السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عدنا عليكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا، وإن شاء الله النهاردة فيديو مهم جدا، وعنوانه أنت بتستخدم مضاد حيوي ليه مع الحمام؟ يا فندم، أنت بتستخدم مضاد حيوي ليه مع الحمام؟ جايب مضاد حيوي عندك تعمل بيه إيه؟ أنت ليه مصمم تموت حمامك بإيدك؟ ففي الفيديو دوت هقول لك أخطاء أنت بتعملها مع حمامك ومع طيورك في العموم. تمام؟ انت اللي بتدمر حمامك بايدك. لكن قبل ما نخش في موضوع الفيديو حابين ننوه، لو انت اول مره بتشوفنا اتمنى تشترك في القناه وتفعل الجرس، ما تنساش من اللايك بتاعك الجميل. لايك بيفرق معانا وبيرفع الفيديو وبيخلي اكتر حد يشوفه، وجزاكم الله خيرا. بسم الله على بركه الله. نبدا يا جماعه. مبدئيا كده، الناس اللي متابعانا من زمان عارفين ان احنا عاملين فيديو اسمه استقبال الطيور. يعني انا لو بشتري حمام جديد ليه طريقه استقبال، هقول لك عليها في اخر الفيديو، والفيديو موجود عندك على القناه الثانيه اللي انت بتتابعني عليها، وعلى القناه الاولى فيديو قديم. تمام كده؟ لكن لاحظت الفتره اللي فاتت دي اكتر من حد متابعين جداد داخلين لي على الفيسبوك، وليه يخش يقول لي استاذ احمد انا رحت السوق الجمعه اللي فاتت وجبت جوزين حمام، ومن ساعه ما جبتهم قاطعين اكل. قاطعين اكل ليه يا فندم؟ بقى لهم يومين ما بياكلوش، بيشربوا ميه بس، وعمالين يعملوا اسهال اخضر. طب انت عملت ايه معاهم؟ استقبلت الحمام ازاي؟ قال لي عادي استقبلتهم، يعني دخلتهم عندي، انا جايبهم من السوق من الناس اللي واقفين. قال لي روح باعت لي فيديو للحمام وبعت لي صور لبراز الحمام. قلت له يا فندم لو سمحت قول لي عملت ايه مع الحمام اول ما جبته. بلاقي شقين او حاجتين الناس بيعملوهم. فصيل من الناس بيستقبلوا الحمام بمضاد حيوي، والله العظيم، اول ما يجيب الحمام يقول لي انا عندي انورفلوكساسين او تتراسايكلين. بحب انا ابو هاجر الصراحه، انا ليا اسلوبي. ماشي يا فندم، ايه اسلوبك الجميل ده؟ عرفه لنا يمكن نستفاد منك. يقول انا بحب اي حمام اجيبه عند اي حد اديله 3 ايام مضاد حيوي استقبال، عشان لو في اي امراض ما يقدرش الحمام بتاعك. ده مين قال لك كده يا فندم؟ انا طبيعي كده، انا من زمان بعمل كده. اول مره يحصل معايا الموضوع ده ابو هاجر، اجيب حمام من السوق واديله مضاد حيوي يحصل له اللي هو حصل له ده. طيب انا هسالك سؤال بس، انت ليه رابط الحمام مع الدواجن او مزارع الدواجن؟ يا جماعه، مزارع الدواجن او دوره تسمين دواجن، انا اعرف ناس حبوا يشتغلوا اورجانيك، عندنا صحابي يعني حبوا ان هم يشتغلوا اورجانيك، يشتغلوا باعشاب، فشلوا، والله فشلوا، اقسم بالله. قال لي يا ابو هاجر، يعني انا اعرف حد قال لي والله يا ابو هاجر انا حاولت ان انا اطلع حته فرخه اورجانيك على علف بس وعلى اعشاب، فشل. قال لي والله العظيم، دكتور بيطري كبير جدا ماجستير ودكتوراه، قال لي ما تحاولش. واي حد بيقول لك ان هو عامل دوره فراخ اورجانيك قول له انت كذاب. ده كلامهم، انا ماليش دعوه، انا مش بتاع فراخ. فطبعا انت رابط موضوع ان الفراخ بيدوها مضاد حيوي عشان تقدر تكمل الدوره ال 40 يوم او 45 يوم، وبعد كده تتباع في الاسواق. فانت دماغك ايه؟ نونوت معاك. طب ما انا اعمل كده، ما الفراخ بتعدي اهي تبقى زي الفل، صحتها حلوه. يا فندم دي حلالها السكينه. والله الفراخ دي السكينه. لكن اللي عندهم مزارع فراخ بياضه، قول له انت بتدي الفراخ بتاعتك مضاد حيوي، هيقول لك لا لا لا، رافع مناعه وفيتامينات وحاجات تخص البيضه، احماض امينيه واملاح معدنيه بس. مضاد حيوي لو ظهر وجود مرض او بدء تحصين، لو هيئه الطب البيطري قالت في مرض هيجي قريب قد تحصين ضد المرض ده، وتحت اشراف الطب البيطري، تمام، او المختصين في الدواجن في مصر. ماشي؟ طيب نرجع لموضوعنا. تمام؟ بلاقيهم يدوا الحمام 3 ايام مضاد حيوي وبعد كده يومين فلاجيل. يا لهوي، والله العظيم كل الناس اللي دخلوا لي وكلموني في النقطه ديت بلاقيهم يا اما مديين 3 ايام مضاد حيوي او 3 ايام فلاجيل. وايه بقى؟ ده بيدوا فلاجيل جرعه غريبه الشكل. الاقي واحد يقول لي انا عندي فلاجيل 500، جبت 4 فرد حمام من السوق خسار، طول كده طول كده، فاهميني طبعا ها؟ وابو هاجر دافع فيهم والله دم قلبي وبحبهم قوي وعزاز عليا، انا مش عايزهم يموتوا، انا شوف لي حل. عملت ايه يا فندم؟ يقول لي اديت لكل واحد نص قرص فلاجيل 500 لمده 3 ايام. ليه يا فندم؟ مطهر معوي. يا ابني انت دماغك تعبانه يا ابني. هو انت لو عندك عيال صغيره، يعني انت الصبح كده تقدر تقوم من النوم تلاقي ابنك او بنتك اطفال 7 8 سنين
تقول خد يا بنت يا مهتاب تعال، خد يا دي اشرف افتح لي بقك، اروح رازع كل واحد فيهم مضاد حيوي في الفم وفي الرشيد. هل ده ينفع وصح يا جماعه؟ ما بيحصلش يعني. اقسم بالله الحمام زيه زي عيالك، الحمام زيه زيك. احنا ما بناخدش مضاد حيوي غير تحت اشراف طبيب. يعني عندك مشاكل معويه، عندك امراض تنفسيه، عندك اي حاجه من المشاكل دي، بتروح تكشف. الدكتور بيقول لك ايه؟ انت محتاج تاخد مضاد حيوي ايا كان نوعه بقى، امشي عليه لمده 5 ايام. لو حالتك صعبه يقول لك كل 8 ساعات، لو حالتك لسه في البدايه يقول لك كل 12 ساعه. تمام؟ وكمل الجرعه كامله من 5 ايام ل7 ايام. واصله لك يا فندم؟ حتى لو خفيت، بيقول لك حتى لو خفيت. تمام كده؟ كمل الجرعه كامله عشان نقتل البكتيريا المسببه للمرض اللي عندك. تمام؟ فهنا دي غلطه كبيره انت بتقع فيها، ان انت بتدي حمامك مضاد حيوي ساعه الاستقبال. الغلطه الثانيه غلطه كبيره، انك بتدي حمامك فلاجيل تحت بند ان هو مطهر معوي. ادخل يا فندم اكتب كده هل الفلاجيل خطر على الطيور، واسال شات جي بي تي او اسال جوجل. الماده اصلا بتاعت الفلاجيل، انت متخيل لما تدي اصلا منها جرعه زياده بتعمل ايه؟ بتخلي الحمام يتهز. وفي مره عرضنا فيديو عندنا على الصفحه على الفيسبوك لشاب جميل في مقتبل العمر، عنده مش عارف 5 فرد حمام. حان يا ابو هاجر، الحمام كله اتهز وجاله روشه. فبقول له ده من ايه ده كله؟ قال لي كل الكام فرده دول كانوا محبوسين مع بعض. بص عاملين ازاي؟ بعت لي الفيديو، انا اتجننت. النهارده الصبح حصل ده عندك؟ قال لي والله العظيم. بص عاملين يشقلبوا ازاي؟ الحمام عمال يعمل كده ويقع على ظهره ويكيف على وشه. فقلت له دي مضاد فيروسات للحمام كله، ودول يعزلهم في الشمس. لقيته تاني يوم بيصورهم لي بيقول لي الحمد لله ابو هاجر فاقوا. رحت راجع كده بعيد، يا خلبوس. قلت له انت مدي الحمام فلاجيل امبارح؟ قال لي الصراحه اديت لكل فرد قرص 500 في الفم. لقيتهم كلهم اتهزوا. اقسم بالله العظيم ما رضيتش ارد عليه، ما رضيتش ارد عليه اصلا. 500 ده انت لو عندك ابنك عنده 7 سنين واديته قرص فلاجيل 500، تمام، ممكن ينام فيها 10 12 ساعه. انت متخيل انت عملت ايه في فرد حمام اللي هو اصلا وزنه لا يتخطى 400 جرام او 500 جرام؟ متخيل؟ تدمرت له جسمه. طب انت اصلا لما بتدي مضاد حيوي انت بتفرتك جهاز المناعه. يعني الطير لسه جاي من السوق او من عند اي غاوي انت مشتريه، جاي صحته كويسه، هو طبيعي لو اتنقل من مكان لمكان جهاز المناعه عنده بينزل للصفر. انت عملت ايه يا فندم؟ رحت بقى مسرع، رحت رازع مضاد حيوي او فلاجيل، وقعت له كفاءه جهاز المناعه، اصبح جهاز المناعه عطلان. هوب دخل عندك كده اي مكان هو فيه بكتيريا وطفيليات وجراثيم، لكن الطيور اللي في المكان متعايشين معاها. يعني ايه متعايشين معاها؟ متاقلمين، وجسمهم انتج اجسام مضاده تقدر تقاوم البكتيريا والطفيليات والجراثيم وعايشين. ممكن تجيب حمام من بره يخش عليهم بدون عزل، ما عزلتوش 5 ايام، تمام، هوب مفيش جهاز مناعه، مفيش اجسام مضاده تقدر تقاوم الحمام البكتيريا والطفيليات والجراثيم. هوب يا فندم تلاقيه حصل له ايه؟ تلاقيه جاله سالمونيلا، جاله كوليستيريديا، جاله فيروسي، سواء برد او ايه او روشه. فانت اللي بتدمر حمامك بايدك. قلنا عزل الطيور يا جماعه، قلنا لمده 5 ايام، 3 ايام مضاد فيروسات، يوم خميره، يوم رافع مناعه، ويكون العزل في مكان نظيف ما بيخشوش غير حمام، ويتطهر بعد ما تشيل منه الحمام. وبعد ال5 ايام تبتدي تدخله على حمامك وتسكنه، عشان ممكن هو اصلا يكون جاي حامل مرض. تمام؟ ممكن اصلا يكون حمامك عنده مرض بس متعايش معاه، متاقلم معاه، وجهاز المناعه عنده بيقاوم وشغال وعنده زغاليل وعنده بيض. تخيل دي! والله العظيم. فده كان فيديو النهارده. عنوان الفيديو معانا انت بتستخدم مضاد حيوي ليه؟ لكن احنا بنجيب مضاد حيوي خليه عندنا. ظهر عندك برد، ظهر عندك تنفسي، ظهر عندك معوي اللي هو السالمونيلا والكوليستيريديا، تمام؟ او ظهر عندك طفيل زي كوكسيديا، ببتدي ان انا اتواصل مع حد مختص يقدر ان هو يشخص لك الحاله، وهو اللي يوجهك يقول لك اعزل الطير ده وامشي معاه مثلا 5 ايام نوع مضاد حيوي كذا. لكن ايه، انت لو ما تعرفش لو سمحت ما تفتيش. فلاجيل ما بيتاخدش وقايه، الفلاجيل بيتاخد لو في كانكر، ماشي، او ممكن تديه لو في برد وتنفسي.
ادي مضاد حيوي ومعاه فلاشين واظبط الجرعه لا تتخطى 125 مللي. تمام يا فندم. وده كان فيديو النهارده مخاطر استخدام مضاد حيوي والفلاشين. لو انت اول مره بتشوفنا وعجبك محتوى القناه ما تبخلش علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس اصلا كل جديد. دي قناتنا الثانيه بينزل عليها فيديوهات باستمرار. لو عجبك محتوى القناه اثبت حضور تحت معانا في التعليقات بشيء تؤجر عليه وقول لي وناقشني. ولو انت غلطت الغلطه دي قول لي يا ابو هاجر انا غلطت واحكي لي قصتك. خلي الاخوه المتابعين اللي بيتابعونا يتعلموا من اخطاء الاخرين ويبتدوا ان هم يصححوا من اخطائهم. ممنوع نهائي استخدام مضاد حيوي، ممنوع نهائي استخدام فلاجيل غير في حاله وجود مرض. وده كان فيديو النهارده. بشكر الجميع على حسن المتابعه والمشاهده. كان معكم في الله احمد ابو هاجر. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.